السلام عليكم. في هذا الفيديو نتاع الزوج في المات فينانس فغادي نشوفوا لي سكونت. Les comptes, غادي نشوفوا les termes في الأول. Les comptes, le propriétaire d'un effet de commerce peut avoir besoin d'argent. Il porte son effet à une banque qui lui paye la valeur nominale diminuée d'une certaine somme appelée l'escompte. On dit que l'effet a été escompté. Alors شنو هي؟ l'escompte بحال مثلو نتايا entreprise، نتا فورنيسور، بعت لواحد الآخر، بعت لواحد الكليون سلعة، و ديجا قريناها في الكونطابيليتي، هما لي زيفي دو كوميرس، واحد الموين دو غارونتي. كيعطيك واحد لي زيفي دو كوميرس. الوغ كيفاش كتوصل كيقول لك واحد الحد، بحال كديروا واحد لا دات اللي كيرد لك فيها كيجيب لك فلوسك، هذا كيما نقولوا غير غارونتي، هذاك لي في دو كوميرس. الوغ نتايا مثلو نتا كفورنيسور احتاجيت الفلوس ضروري ومازال الوقت باش يخلصك الكليون ديالك، تقدر تمشي عند لا بنك وتدي لهذاك الاخر، كنقولوا لها اسكونتي، كتحطها عند لا بنك، كتقول لها ودي بحال تشري عليك. هي ما تعطيك الفلوس ديالو كامله، غادي تعطيك الفلوس ديالو، تنقص لك منه واحد ليسكونت اللي هو اللي غادي نهضروا عليه هذا النهار، وتنقص لك منه دي كوميسيون الاخر. غادي نشوفوا كي نديروا تكالكيل وداك الشيء. هيا غير بالنسبه للشيما، لو دات دو كريونس هذه هي انت كفورنيسور دار عليك الكليون واحد الكريونس وعطاك داك ليفي. انت احتاجيت الفلوس كتديه لا بنك. هيا لا بنك كدير ليسكونت، كتسكونتي داك ليفي. لا بنك كتعطيك واحد لا فالور نيت اللي كتنقص منها ليسكونت وداك الشيء، وكتعطيك في لوكاشيون هي كتمشي عند داك الكليون ويخلصها، يعني انت صافي كتخرج من باب واسع. الو غادي نشوفوا échéance كيلكو تاع échéance date de paiement du prêt، هي لا دات فوقاش غادي يتخلص داك لو بري. effet de commerce document sur lequel on formalise le paiement à l'échéance. كيف قلنا l'effet de commerce هما واحد الاخر باش كدير غارونتي الكليون ديالك، انت كدير عليه كتبيع له شي حاجه ولا ما عندوش هو الفلوس، ما عندوش لا بنك الفلوس، كيعطيك هذيك كون غارونتي. ملي كتوصل ليشيونس تاع الاخر لقيتها فاش يخلصك، كيجيب لك الفلوس وكترد له هذاك اللعيبه. فالور نومينال هو لو مونطون دو بري، هو داك لو مونطون ديال الكريدي اللي داير عليك الكليون. غادي نشوفوا مود دو كالكيل ليسكونت، هو الفالور نومينال فوا طو فوا جور سور 360. الوغ شنو هي الفالور نومينال؟ هي المونطون ديال داك البري، شحال كيدير المونطون ديال داك الكريدي اللي مكتوب في ديك لي في دو كوميرس، فوا طو اللي كيكون عندكم طو فوا جور سور 360. ف بالنسبه لديك جور شنو كتحسب دابا؟ ليسكونت هنا دابا راك ديتو لا بنك وهي غادي تحسب لك باش تخرج لك هاد ليسكونت. لي جور هي لا دات اللي ها انت درت كريونس وهذاك النهار مشيت عند لا بنك. هنايا هاي مشيت عند لا بنك شنو غادي تحسب؟ غادي تحسب من داك النهار اللي ديت لها داك ليسكونت حتى الفوقاش غادي يتخلص داك ليسكونت. هذاك هو اللي غادي نديروه هنا في لي جور. دات دو ليسكونت اون جور، دات دو ليشيونس، هاي الفرق ما بين هاد دات دو ليسكونت و دات دو ليشيونس. غادي نشوفوا كيف قلنا الفالور نومينال فوا طو فوا جور سير 360. هذه هي باش كتخرج ليسكونت، هذه هي الفورمول. الفالور اكطويال هي شنو هي الفالور اكطويال؟ هي الفالور نومينال يعني المونطون ديال داك البري موا ليسكونت، يعني داكشي اللي تحيد لك لا بنك. ها هي هذه غادي دير فالور نومينال موا ليسكونت. فالور اكطويال الا بغيت الاخر تخرجها ديريكت بالفورميل، تقدر تحسب في الاول ليسكونت ودير فالور نومينال موا ليسكونت، تقدر تخرجها ديريكت دير فالور نيت فوا 1 موان تي فوا جور، هذه راها جي هي جور سير 360. شنو هي الفي ان؟ هذه فالور نومينال اللي ضربتها في هذا الفي في 1 غادي تكون عندك هي الفالور نومينال، وهذا الفالور نومينال اللي ضربتها في الطو ضربتها في لي جور سير 360 غتعطيك هي ليسكونت. الو غير نفس الفورميل، غير هذه ديريكت وهذه تحسب ليسكونت في الاول عاد تزيد تنقص. اوكي غنشوف واحد ليكزامبل باش نفهمو اكثر. Entreprise négocier les traites de 50,000 dirhams le 20 février 2019. La date de l'échéance est 20 mars 2019. وعندنا هذه هي لا دات دو ليشيونس فوقاش غادي يتخلص داك لو بري داك ليفي. وهذا طو هو 10%، حنا عندنا في لو طو 10%. الوغ غادي نجيو نحسبوا هنايا الاخر الفالور نيت فوا طو فوا جور سير 360. الوغ هذه هي الفورميل. 50,000 هي هاد لو مونطو ديال البري، و 0.1 هي لو طو. عندنا 10% في لو طو، الوغ باش نردو غير ديريكت كنقسمو على 100 باش كتولي عندنا 0.1. بغيت تضربو في 10 ضربوا ديريكتومون في بورسونتاج 10، ولكن هنا تقسم على 36,000. انا غير راني بحال اختزلت جوج زيرويات، هنايا درت 360,000 لحقاش هنا درت 0.1 هنا 360,000. 360 ماشي 1000، غير 360.
الوغ هي هذيك هي الفالور نومينال فوا طو فوا 28 على 300. هاد 28 مين جبتها؟ شحال عندنا فيفري؟ عندنا في 20. الوغ شحال كنحسبوا؟ شحال فيه الفيفري؟ فيه 28. غادي دير 28 مع 20 تعطيك 8. وزيد هنايا في مارس عندنا 20 يوم. الوغ هي 28. هي 28 على 360. هذا هو المونطو ديال ليسكونت. هذا هو اللي تنقص لك لابون كيما نقولوا نتاع داك ليسكونت. غادي نشوفوا الفالور اكطويال هي الفالور نيت موان ليسكونت. هي الفالور نيت اللي هي المونطو ديال البخي موان ليسكونت. ليسكونت هو اللي حسبنا هنايا، يعني ها شحال تعطيك انت لا بنك. غادي عاد نشوفوا شي سؤال غادي تزيد تنقصهم لك لا بنك. المهم هذا غير بالنسبه ليسكونت شحال تنقصك تاع ليسكونت. ها شحال تعطيك؟ كانت عندك 50,000 غتعطيك هي فيه غير الاخر هي هذه. شنو كتزيد تنقص لك لي بنك لي كوميسيون هما اجيو. اجيو شنو فيهم كاين اجيو اور تاكس هو ليسكونت بليس لي فري دو كوميسيون. الاخر هنايا ما كاينش تيفيا لحقاش الاخر ما كاينش تيفيا لحقاش اور تاكس. اسكونت بليس لي فري دو كوميسيون هي ليسكونت اللي خرجتو هنايا بليس واحد كوميسيون. هي كتحدد معاك كتقول لك بحال مثلو السيرفيس ديالها ديك الخدمه ديالها اللي تخدمها لك كتخدمها لك بواحد الفلوس بواحد الصوم دارجون. تي تي سي غير نفس هذه هي هاد الاجيو اور تاكس فوا الطو ديال لا بنك هو 7% هو 7%. الوغ شنو كدير؟ اجيو فوا 1 اللي هو الا ضربت هذه في هذه غادي تكون هي اجيو اور تاكس، والا ضربت اجيو في هذه 0.07 غادي تكون تخرج هي الطو. هي الاخر تيفيا على الاجيو. غادي نشوفوا واحد ليكزارسيس فالور نيت غادي تكون فالور نيت تكون هي فالور نومينال فالور ديال البخي موان اجيو تي تي سي. غادي هذه هي اللي تعطيك لا بنك. غادي تنقص لك منه لي زاجيو اللي فيهم لي سكونت وفيهم لي فري دو كوميسيون وفيهم التيفيا. سي لا فالور كي دوا دوني لا بنك اون بورتور دو ليفي. داك اللي كيجيب لهذاك ليفي ها شحال كتعطيه. ها هو واحد ليكزارسيس غادي نفهموا منه اكثر. اكزامبل ميم اكزامبل هو هذا اللي يعني زعما شفناه 50,000 درهم ونفس لي دات يعني 28 جور والطو 10% يعني نفس الاخر. افيك كوميسيون ها شحال كوميسيون 5 دراهم هي هذه في دو كوميسيون والتيفيا 7% هي هذه اللي قلنا 7% هنايا. شنو غادي نديرو؟ غادي نبغيو نجبدو لي سكونت كي نديرو نجبدوه بالقاعده اللي جبدنا بها الاولى. هيا الفالور نومينال اللي هو المونطو ديال البخي ديال ديك ليفي اللي جبتو لها فوا الطو اللي هو 0.1 قلت لك علاش فوا 28 على 360. 28 هي لي جور على 360 هي عدد السنوات. في عدد السنوات حنا علاش 360 ماشي 365 ولا 366 في لي زاني كوميرسيال كنحسبوا غير 30 كل شهر فيه غير 30 داك الزياده نتاع واحد من راس الحمق. الوغ هي هذيك صافي خرجنا لي سكونت. شنو غادي يكون اجيو هو لي سكونت بليس لي فري كيف قلنا هو لي سكونت بليس لي فري. هيا لي سكونت اللي خرجناه ها لي فري هي 5%. ها هو لي سكونت اور تاكس باش يولي تي تي سي غير هذا غادي تضربو في واحد بليس لو طون. هاي الا ضربت هذه في هذه تكون هي هذه الاجيو اور تاكس. الا ضربت هذه في هذه غادي تكون تخرج التيفيا ديالها. الوغ هذه بليس التيفيا ديالها هي اللي تعطيك هذا المونطو 421.46. يعني لا بنك شنو تعطيك؟ هي الفالور نيت غتعطيك 50,000 موا 421.46. ها شحال غادي تعطيك؟ هذه هي المونطون اوبتوني. شحال غادي تعطيك اللي فيه نقصت لك لي سكونت ونقصت لك لاجيو تي تي سي وعطاتك ها شحال بقات لك تعطيك. وهي نهار غادي تمشي يجي يخلصها الكليون غادي يخلصها في 50,000 كامله، يعني غادي يكون الربح ديالها هو هذا. اوكي كملنا هاد نتاع لي سكونط الاخر. هنا غادي نوري غير بالطرق الا بغيت تجبد لو طو بحال عطاوك لو طو انكوني ولا شي حاجه ولا كي دير تجبدو فكيعطيوك بحال مثلو بغيت تجبد لو طو كيف قلنا المونطو ديال الفورميل ديال لي سكونط هي الفالور نومينال فوا طو فوا جي سير الاخر. فالا قال لك الطو ما عندكش شنو غادي دير؟ غادي دير 360 فوا لي سكونط مقسومه على الفي ان موان فوا جي غتبقى لك يعني هذه هي لانكوني. هي هذا الشيء اللي رانا دايرين 360 فوا لي سكونط غادي لي مونطو ديال لي سكونط يكونوا عاطينه لك مقسومه على الفالور نومينال فوا لو نومبر دو جور. هاي لو طو ايتيغال 360 فوا 388.89 مقسومه على 50,000 فوا 28 اللي هي لي جور. ها شحال تخرج لك 0.1 اللي ضربها في 100 هي 10%. هيا لكن ميم اكزامبل هاي ملي كان عندنا لو طو كان عندنا 10%. ملي انطلقنا من المعلومات الاخرين كان عندنا لو طو انكوني رانا جبدناه لقيناه نفسه. بالنسبه الان حتى هو نفس الحاجه. فهاد نتاع لي زانتيري سامبل كيكون سامبل باش تخرج هاد لي طو لي ان وداكشي نفس الفورميل 360 غير هو هنايا بلاصه ما تضرب في لي جور غادي تضرب في الطو لحقاش لي جور هما اللي عندك انكوني غادي تضرب في لو طو
360 فوا هذيك 50000 فوا لو طو اللي 0.1 غتخرج لك 28 جور. هيا كي شفنا هنايا في الراه اللي حسبنا في ليسكونت حسبنا 28 جور. الفالور نومينال حتى هي نفس الحاجه، ليسكونت فوا 360 هذه كتبقى نفسها، ولتحت كتشوف لانكوني داك اللي كيكون عندك مجهول كتخرجوا على برا وكتخلي داك السطر ديالو 0.1 اللي هو لو طو فوا لو نومبر دو جور. هاي شحال خرجت لنا 50000 اللي هو اللي خدمنا به قبيله، فراه 50000 هاي 50000. الوغ هذا الشيء اللي كاين في هذا الفيديو نتاع ليسكونت، والفيديو الجاي غادي نشوفوا لا بارتي الماجيان ان شاء الله.